السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة شوات جميل الخياري. اليوم غندير معكم هاد الوصفة ديال هاد الملوي اللي كيجي خفيف وهشيش ومفشفش. كما كتلاحظوا ملوي سهل جدا. بزاف ديال الاخوات اللي يعني كيسولوني على طريقة ديال الملوي وكيفاش يصدق معاهم. راه ساهل، غير تبعي الخطوات وبقاو معايا باش تعرفوا على الوصفة. انا هنايا في العجانة عندي زلافة من دقيق الفينو، السميد الرقيق والفينو، وجوج زلايف ديال الفورص الدقيق الابيض. عندي معلقه صغيره ديال سنيده ونص معلقه ديال الملحه. غندير كلشي وغادي نعجنو نجمعو بالماء دافي. انا هنايا ما درتش الخميره، تقدروا ديروا يعني فرتوته من الخميره ديال العجين، انا ما درتهاش. صافي انا هنايا كنبقى ندلكو مزيان من بعد ما عجنت العجينه، فكندلكها مزيان وكنزيد ليها. هنايا زدت ليها جوج معالق ديال الزيت، زيت العاديه كندخلها فيها، تنبقى ندلكها حتى كتولي مرخوفه وتولي مدلوكه ومفشفشه. صافي من بعد راه كنجمعها في الفيلم الغذائي وتنخليها ترتاح شويه بما نرى واحد 10 دقائق. تقدروا تصاوبوها بالليل حتى الصباح وتخدموا بها لانها ما فيهاش الخميره. هنايا درت كويرات يعني متساويه. فهنايا انا درت مكببرين شويه، يمكن لكم ديروهم نتوما اصغر من هذا الحجم، فانا بغيت نديرو بحال هكا. دهنته خليته يرتاح ريت ما نوجد هاد الخلطه. هنا عندي جوج معالق ديال المايزينا وجوج خمارات ديال الحلوى، جوج اكياس ديال خميره الحلوى. وعندي تقريبا زلافه ما عامراش من الدقيق الفينو او السميد الرقيق. خلطت مع دوك جوج معالق المايزينا وجوج ديال اكياس الخميره، خلطتهم مزيان. وفي زلافه اخرى غادي ندوب الزبده. انا عندي الزبده ديال العلب، تقدروا تستعملوا معاها المارغرين. دوبتها وزدت ليها شويه الزيت، يعني واحد ربع كاس ديال الزيت باش ما تجمدش ليا لان الحال شويه بارد. وعندي شويه الزيت على جنب باش غادي نورق. فهنا من بعد ما ارتاحت ليا، نتوما كتشوفوا راه كتمشي معكم بكل سهوله. انا هنايا كندهن بالزيت فقط للتوريق. قلبت العجين وكنبدا نسرح، عاد كندير هذيك الزبده اللي عندي دايبه هي باش كنورق. في الاول كندير الزيت لتحت باش ما تلصقش ليا الزبده، غتلصق ليا العجينه مع سطح العمل لانها كتجمد. فكنورق من التحت بالزيت ولكن من الفوق تندهن بالزبده وكتشوفوا كيما هكا. فانا كنورقها مزيان وندهن بالقليل من الزبده ونرش هذاك الخليط اللي بالفينو والمايزينا وخميره الحلوى على هذا الشكل هذا. وداير نطوي بحال كنطوي المسمن عادي، يعني كنطوي الجهتين ونعاود ندهن عاود تاني بشويه بالقليل من الزبده ونرش شويه ديال الطحين. انا قلت لكم ما درتش فيه خميره العجين، يمكن لكم نتوما ديروا واحد يعني فرتوته منها الا كنتو كتفضلوا يعني مخمر شويه. انا كان في ديك القنيتات هانتوما لاحظتوا معايا كندير بحال شكل هرم، كنتلتو عاد كنجمع، ما كنزيرش في الطويه. صافي وكنجمع ونحط على جنب، ما كنجمعهاش ديك الساعات باش ما تتعواش ليا، كنخليها حتى شويه كترتاح. نعاود معكم واحده اخرى نفس الطريقه. في الاول كندير الزيت ونقلبها من التحت، كاين غير الزيت ولكن من الفوق اللي كنورق بالزبده. صافي حتى كنسرحها تماما. من بعد ندهنها تاني عاود بشويه الزبده، كما قلت لكم الزبده ديال العلب خلطوا معها شويه ديال المارغرين وذوبوا الجميع. المارغرين كتعطينا شويه التوريق، يعني كتجي مقرمشه. صافي هنا دهنت رشيت الخليط ديال الطحين والخميره المايزينا وكنجمع بحال مسمنه وندهن عاوتاني بالزبده ونرش الطحين ونجمع هذاك الجانب الاول. القنت كنجمعو كنتلتو على هذا الشكل هذا. صافي وغادي نبدا نجمع. قلت لكم ما كتزيروش في الجمعه، ما كتزيروش مزيان، يعني غير كتلويو وتكتفيو انكم تلويو. كما قلت لكم كنخليهم حتى كندير النص في هاد الملويات، عاد غادي نرجع لهاد الاولين نجمعهم بما يكونوا يرتاحوا. عاد كنجمعهم، هانتوما غتشوفوا الطريقه كيفاش كندير ليها. هانتوما من بعد ما ارتاحوا شويه انا كندير كل يد في قنت وكندخلها بهاد الطريقه هذه ونجمعها
حيت هي مرتاحه راه ما كتعواش او كتلوى، كتبقى شاده الفورمه كتنزل هي هذيك. هانتوما بهذا الشكل هذا. انا غنعاود معاكم باش تشوفوا كيفاش الطريقه. سهله. كنخشي اليدين من الجانب باش نلاقيهم بجوج، حتى كنضمن ان هاد الضغطات صافو نضرب عليها شويه ونحطها. كندير الطريقه ونخليهم عاوتاني يرتاحوا. هانتوما شوفوا كيفاش كندير هاد الطريقه ونخليهم عاوتاني يرتاحوا. بما نكمل عاد كنمشي نطيب، يعني ماشي كنبدا نطيب حتى كنكملهم، عاد ندوز نقرص شويه ونبدا نطيب. من بعد ما سخنت المقله مزيان رشيتها بقليل من الزيت. هانتوما كتشوفوا راه كتمشي معايا بسهوله. انا هنايا كنقرص شويه، ما كان يعني ما كنبغيش داك الملوي اللي يكون غليظ، فانا هنا كنورقو. نتوما يمكن لكم ما تقرصوش بزاف باش يبقى لكم غليظ. الا كنتو كتفضلوا ملوي يكون غليظ شويه، انا كنقرصو بزاف. هانتوما من بعد ما كنديرو كنرش الزيت وكنقلبو ديك الساعه، ما كنخليهش حتى كيتبوق من الفوق، غير كنديرو شويه ونعاود نقلبو. كنبدا نقلب فيه من هاد الجهه وانا كندورو حتى كيتنفخ. كنشوفو كيبدا يتنفخ، كنبدا نحمرو من الجوانب، وملي كنجي نهزو كنضرب عليه في جوج الجوايه هكا بحال كنفرتو باش كيف يعني كنحلو بهذا المصطلح، يعني باش يتحل ليا هذوك الطويات من الداخل. هانتوما كما قلت لكم انا كنقرصو حيت ما كنبغيش الملوي يكون غليظ. نتوما الا كيعجبكم يعني يكون شويه غليظ فما تقرصوهش بزاف، ضربوا عليه شويه هكا، قرصوه شويه وديروه يطيب. هانتوما لاحظوا معايا بعد ما حطيته غادي نرش القليل من الزيت وغنقلبو، ما غنخليهش يطيب من التحت يتحمر صافي. وغادي نبدا ندور فيه. العافيه هنايا يعني تكون متوسطه، وانا كنبقى نخدم وكندور وهو كيتحل. انا كنبقى نحل فيه في الجناب باش كنعاونو في الحلان صافي حتى كيتحمر وكيكمل في الطياب ديالو. ندير له ديك الطريقه المعتمده، يعني كنبقى نخبط فيه بين جوج جوانب باش كيتحل ليا من الداخل. جربوه اكيد غادي يعجبكم وغادي تطبقوه يعني بكل سهوله. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم ونشوف التطبيقات ديالكم. شكرا للاخوات اللي كيطبقوا من الوصفات ديالي وكيثقوا فيها. احبكم في الله. هذا هو الطريق ديال الملوي، شوفوا كيفاش كيجي. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم والسلام عليكم.